السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهاردة ان شاء الله جاي لكم فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا زي ما انتم شايفين، احنا النهاردة باذن الله هنعمل حاجة كويسة جدا جدا بقشر البطيخ. تمام، مش هنعمل بقى العصير ولا شرب ولا التخسيس ولا الحاجات دي خالص. طول عمرنا بنرمي القشر ده يا جماعه، طبعا كلتنا في الصيف بيبقى عندنا قشر البطيخ ده متوفر وكلتنا بنرميه في الزباله ومش عارفين قيمته. احنا النهارده هنقول لكم على حاجه كويسه جدا جدا، من النهارده مش هترميه تاني. تمام، تعالوا بقى كده اضغطوا لايك يا جماعه للفيديو، عايزه لايكات كتير للفيديو دوت، وشيروه علشان ناس كتير تستفاد منه. بدل ما كان في بنات كتير بترمي القشر دوت، من النهارده بعد ما تشوف الفيديو دوت مش هترميه من النهارده تاني ابدا. اعملوا لايك واشتركوا في القناه وتعالوا يلا نشوف الفيديو بتاعنا النهارده هيقول ايه او هيتكلم عن ايه. بصوا بقى يا بنات، احنا مبدئيا كده دلوقتي هناخد البطيخ دوت زي ما انتم شايفين كده. هنبدا كده القشره الحمراء دهيت انا مش محتاجاها، هبدا اقشرها كده اهوت، لان دي انا مش محتاجاها في الوصفه بتاعتي خالص. تمام، كل اللي انا محتاجاه اللي هو الابيض ده، محتاج برضو القشرة اللي هي الخضرة دي. فانا دلوقتي يعني عشان تبقى سهلة معايا هقوم قطعها كده اهو بالطريقة دي كده، وهاخد القشرة الخضرة دهيت. هي بتبقى جامدة شوية اهي، بس بالراحة كده وانت بتعمليها اهو بالشكل ده كده. اما الخضر ده بقى ديت تناخدها كده اهوت، هقطعها عشان اقول لكم برضو انا هعمل بيها ايه. تمام، برضو بنفس الطريقه هقطعها كده. هقوم برضو شايله الطبقه اللي هي الحمرا دهيت، وهاخد الخضر بس. هنعمل بقى حاجة كويسة جدا جدا للبشرة بتاعتنا، هتفيد البشرة. هنعمل ثلاث حاجات وان شاء الله هتستفادوا منها. شايفين دوت ايه اللي انا محتاجاه؟ انا هعمل بس الكميه ديت على قد كده. تمام، اما الباقي دي خلاص كده انا مش محتاجه اللي دولت، بس خلاص دولت اللي مش محتاجاهم هنحطهم على جنب كده. دلوقتي انا قطعت مكعبات اهوت بالشكل ده كده، وهناخده على الكبه او في الخلاط اللي احنا عملناه دوت. هناخده في الكبه او في الخلاط وهنفرمه خالص او هنطحنه خالص. هنحط ده على جنب، ده هنستعمله واقول لكم برده انا هعمل بقى. تمام، ده الكبه بتاعتي ده دلوقتي كده يا جماعه. بعد ما عملته في الكبه بقى بالشكل ده كده، انتوا عارفين طبعا ان قشر البطيخ بيبقى كلته ميه، حتى لو انت فرمتيه كده اهوت هتبص تلاقيه بقى عامل زي الميه بالشكل ده كده. لو انت حسيت ان هو ناشف معاك قوي زوديه بس معلقتين ميه كده هيبقى كويس جدا، على اساس ان الكبه تلف معاك. تمام، ده دلوقتي انا فرمت اهوت، هبدا دلوقتي ان انا اصفيه بالشكل ده كده. وفي حتت بس ما اتفرمتش كويس، بس مش مشكله، مش محتاجه كتير يعني ولا حاجه. هو ده كويس قوي اللي الطفل دوت بقى انا مش هرميه، احنا هنعمل بوه حاجه كويسه جدا هتفيد برضو بشرتك. هقول لكم على طريقه حلوه قوي اهو، ده كده خلاص اهو بالشكل ده كده، انا محتاجه بس الميه دي. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ ده كده انا هعمله غسول للوجه او للبشره بتاعتنا، هيبقى كويس جدا. هنحط عليه كده اهوت معلقه من ميه الورد صغيرين. الناس اللي هي يعني تتحسن من نقط الورد بلاش، ممكن تستغنى عنه، بس حاجه بسيطه بس كده. بقى بالشكل ده كده
اصبح ان هو جاهز معايا. ده كده يا جماعه انا هعمله غسول للبشره بتاعتي. هنعمل ازاي؟ زي ما انتوا هتشوفوا معايا دلوقتي كده. لو انت عندك قطنه ماشي ممكن تعمل كده، ما عندك شيء منديل صغير كده اهوت اهو، وبتمسكي المنديل وعلى البشره بتاعتك بالطريقه دي كده. ده كده يا جماعه اسمه غسول للبشره، ده حلو قوي قوي، هيفيد البشره بتاعتك، هيفتحها ويخليها ناعمه ويعمل لها حاجه زي طروه كده، تخلي البشره طريه جدا معاكي ولونها هيبقى لون احمر جميل جدا بالشكل ده كده. تمام بص تلاقي البشره عندك فتحت وبقى لونها جميل جدا. دي كانت اول طريقه معانا. طب تمام كده احنا كده عملنا غسول للوجه بالبطيخ بتاعنا. طيب تعالوا بقى تاني حاجه هنعمل عمليه فرك للبشره برده كل دوت من قشر البطيخ اهو. انا معايا سكر ده يا جماعه السكر اهوت، ومعايا قشر البطيخ زي ما انتم شايفين كده. نجيب واحده عريضه شويه اهو، بناخد القشره كده اهوت بالشكل ده كده. نجيب بس حاجه علشان مفيش حاجه طالعه مننا، بس سكر كده اهو اهو. وفي البشرة بتاعتي هنعمل عملية فرك للبشرة بالطريقة دي كده. همسك البشرة بتاعتي كلها، ده يا جماعة ده بتزيل كل القشور الجلد الميت وبتجدد معاك خلايا البشرة، يعني بتشيل كل الخلايا الميتة اللي في البشرة، تخلي البشرة معاك كويسة جدا بالشكل ده كده. تمام كل ما تلاقي السكر ده معاكي بتاخدي تاني وبتعمل لغاية ما تخلصها خالص بالشكل ده كده. قبل كنا عملنا لكم بالطماطم، دلوقتي بنعمل بقشر البطيخ. ده بيخلي البشرة معاكي فاتحة وجميلة جدا وكويسة، خلاها بشرة نقية وصافية بالشكل كده. تمام ودلوقتي بقى يا بنات هنعمل الماسك بتاعنا. انا عملت لكم كم نوع من البطيخ، عملنا الغسول وعملنا طبعا النوع دوت اللي هو بيزيل الجلد الميت من القشر. تعالوا بقى نعمل الكريم او الماسك دوت اهو زي ما انتم شايفين. انا هشيل بس الحته اللي هي الخشنه اللي ما دابتش ما اتفرمتش كويس ديت. الماسك ده يا بنات ده كويس جدا في ترطيب وتفتيح البشره. الناس اللي عندها كلف، عندها المناطق اللي هي بتبقى السمرة ديت او بقع الشمس او الكلام ده كلاته، ده بيزيل كل الكلام ده وان شاء الله هتشوفوه بعينيكم. تمام تعالوا بقى نشوف. انا معايا معلقه نشا كده يا جماعه، معلقه نشا اهي معايا، نشا طبعا كويسه جدا في تفتيح وتنعيم البشره. ده كده النشا اهي، انا مش هكتفي بالنشا بس، لا معايا كمان اللبن اللي هو الجاف او اللبن، يعني اي نوع لبن بقى مجفف عندك او اي نوع لبن نيدو اي حاجه موجوده عندك اهو. انا حطيت نص ودي كمان نص اهوت، يبقى انا كده حطيت معلقه صغيره من بتاعه الشاي اهو. خلوهم برده كده على بعض لغايه ما تحس ان هو بقى عامل زي الكريم عندك. تمام ده هيبقى ماسك كويس جدا جدا، هيفتح لك البشره بتاعتك لو في كلف في بقع في اي حاجه، الهالات السمراء الحاجات دي كلها ده يا جماعه بيفتح كل الكلام ده. طيب دلوقتي في برده مكون معايا هنحطه كده مع بعض، هاخد برده معلقه صغيره كده من ميه الورد بالشكل ده كده اهو. اي نوع كريم بقى عندك ممكن انت بتفضليه لترطيب البشره انت ممكن تحطيه. ما عندكش كريم ممكن تحطي جونسون بيبي اهو للاطفال، ده هيبقى كويس جدا. ناخد برده كده معلقه منه ده يا جماعه، ده بيرطب البشره ويخلي البشره معاكي ناعمه وكويسه جدا، هيخلي البشره معاكي زي بشره الاطفال بالظبط. شفت بشره الاطفال بتبقى عامله ازاي؟ ده يا جماعه ان شاء الله هيخلي بشرتك زي بشره الاطفال.
طبعا بعد ما بنغسل بيه الغسول دوت اللي احنا عملناه مع بعض ده اهو، بنقوم عاملين الماسك دوت وبنقوم فردينه على البشره بتاعتنا. بعد ما بتعملي بالغسول اللي احنا عملناه بتاع ميه البطيخ اللي احنا عملناه مع بعض دوت وبتنشفي كويس جدا، بتعملي الماسك اللي احنا عملناه دوت وبتفرديه على بشرتك. ده بتقعديه حوالي من 10 دقائق ل 15 دقيقه. ده بعد كده بتغسلي البشره بتاعتك بميه عاديه خالص. لاحظي الفرق من اول مره، تابعي الوصفه ديت ان شاء الله، اعمليها مرتين ثلاثه في الاسبوع باذن الله تلاقي الفرق معاكي من اول اسبوع. تمام، اتمنى يا رب يكون الفيديو بتاعنا عجبكم. ما تنسيش تضغطي لايك وشير للفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.